ابني وين الرابطة مالتك؟ يما غير طوها الروني. ليش؟ شي صار سجاج احسن مني. ام داك هذا ياخذها من عندك، اليوم الا اخذها من عنده. اي عافية، ادرس ادرس. لك ها صار سجاج. شنو يما مو بعينك؟ انا اريدك تبقى سجاج. واسفه غير رونا انا. السلام عليكم طلاب. وعليكم السلام استاذ. اليوم منافسه قوية. شنو يا استاذ؟ بين روني وبين السجاج. اي استاذ وبعدين؟ يا اما روني ياخذ السجاج، انا اخذها طبعا، يا اما ترجع للسجاج. الا رجعها. استاذ شوانه انت ولك مشجع. يلا راح اشجع روني. السؤال الاول الروني. ولك روني افتح عقلك، من هو مخترع الكهرباء؟ استاذ هم ثلاثة، اعطيني واحد. استاذ شويلر. عافية. السؤال للسجاج. اي استاذ من هو مخترع الرياضيات؟ الوزارة. اكل خرا صفر. السجاج انت بعد ما تفيد. روني من هو مخترع السيارة؟ استاذ الكسندر. كضولك. استاذ شنو هذا؟ صرت احسن سجاج بالمدرسة. لك هلا بروني السجاج. عم البقية خي يعزلون. والله بعد فلا داوم، دروح بعد ما نحتاجك. اقوى سجاج اريد.